السلام عليكم. معكم مجدي السايبي. ان شاء الله اليوم باش نشوفوا كيفاش نجمو نعملوا ابليكاسيون سهله صغيره، ابليكاسيون ويندوز فون 8 بور لي ديبيتون، معناها جوست لي بازيك لي فوندامونتو نتاع الويندوز فون 8. باش نستعملوا فيزيوال ستوديو. عندنا لهنا فيزيوال ستوديو 2013 بروفيسيونيل، معنا فيرسيون جديده الاخرى بالكل تحفونه، فيها كل شيء. معنا فيها الاس دي كا نتاع الويندوز فون 8 انتيغري. كان باش تخدم بالفيزيوال ستوديو 2012 تنجم لازمك معنا اوبليغاتوارمون تصب الاس دي كا نتاع الفون، تصبو ويولي تنجم تخدم معنا سافا. هنا باش نعملو نوفو بروجي. عندنا بليزيور لونغاج باش نخدمو اليوم بالسي شارب ويندوز فون. هنا نون d'application mon application. هنا فما برشا بروبوزيسيون نقترحهم عليك. فما هذه الابليكيشن بانوراما ويندوز فون، معناها دي تمبليت حاضرين وجوست تعمل عليهم موديفيكاسيون. حاجتنا بالابليكاسيون ويندوز فون فيد، معناها عادية ويندوز فون. تبدا جوست باج كيما هاك فيها مكتوب من فوق مون ابليكاسيون باج نيم. اوكي، هنا عندنا الدو بارتي، البارتي اللي هي ديزاين والبارتي الخاصة معنا الكود متاع الديزاين. لهنا عندنا هذه جريد الكبيرة. الجريد الكبيرة باش نفسخو معنا الموجود الكل هنا، ونبدو نخدمو دو زيرو نوصلو حد الجريد لهنا. اوب سوبريمي. تبقانا هذوما لي نيسيسير، معنا لي ريسورس، معنا لوبليغاتوار باش نخدمو ابليكاسيون. هنا فما شيل دو بوين سيستم تراي از فيزيبل ايجال ترو. هذه خاصة بالبار من فوق اللي فيها الوقت شارج والريزو. باش نحاول في الابليكاسيون تاعنا اوب فولز تتنحى. نزيدو نعملو لهنا جريد اللي هي كل اسباس دو ترافاي، ولا باش نزيدو فيها معنا لي بوطون توسكي ديزاين متاعنا. باش نبدلو الباك جراوند يسفي دو سيليكسيوني الجريد بروبريتي. هنا فما بانسو، في البانسو فما من الاول هنا ديك بار ديفو اوكان بانسو. كليكو على هذه، نختارو لهنا الكولور اللي حاجتنا بيه، الازرق هكا نورمالمون سافا. باش تبدا خدمتنا معناها منظمة. لازمنا نقسمو الاكرون تاعنا، مع الاكرون موجودة لهنا، نقسموها سو فورم دي ليني. نعملو جريد بوين رو ديفينيشن. هذه هي ديفينيسيون تاع لي رو، معناها ديفينيسيون قداش عندك من ليني والطاي نتاع كل واحدة فيهم. رو ديفينيشن هاي باش نعملوهم هنا، باش نعملو تروا ليني معناها، وكل واحدة الهاي متاعها اتوال. هنا اتوال باش نعملو تروا ليني، معناها باش نقسمهم الكل يعطيهم ميم تاي. هنا كيما تشوفوا ما يظهرش هو في الابليكاسيون، يظهر لك انت وقت اللي تجي تخدم الابليكاسيون تاعك، جوست يظهر هكا باش يساعدك باش يعاونك. هنا بار اكزومبل نعملو 10 اللي هو بار ديفو ياخذ ديما بالبيكسل. كيما تشوفوا هنا صغيره برشا. احنا حشتنا باش يبدو لي تروا كيف في وسط الجريد هذه الفوقانيه باش نعملو اللونتيت نتاعنا. باش نزيدو في وسط الجريد هذه، معنا في وسط الليني هذه بالذات باش نزيدو جريد اخرى. نعملو جريد لازم من غير ما نخرجوا من الجريد الكبيره، جوست تحت الجريد، جوست تحت الباليز هذه معنا اللي سكرناها تاع رو ديفينيشن. نعملو جريد باش تجينا لهنا حاجتنا، معناها باش الجريد اللي باش نخدموها تو باش تجينا لهنا. نعملو جريد بوين رو ايجال زيرو. علاش ايجال زيرو؟ خاطر هذه لين نيميرو زيرو، هذه لين نيميرو ان، وهذه لين نيميرو دو، نيميرو دو خاطر تروا.
وفي الجريد هذه زادا كيف نعملو دو لين اخرين كالعادة جريد بوان رو ديفينيشن يب رو ديفينيشن. هنا باش نعملو 50 بار اكزامبل الاولى اللينيا الاولى وهذه ايتوال ريست 50 كيما تشوفوا لهنا صغيرة برشا نجمو نبدلو نحطو 100 بار اكزامبل هكاك سافا. لهنا حاجتنا باش نزيدو دي تكست لهنا و تكست لهنا من فوق النون دابليكاسيون ومن لوطا النون دو باج. نعملو تكست بلوك نعملو اكس بوان نيم تو نشوفو علاش اكس بوان نيم نعملو تكست ولا تكست تي اكس تي ou bien directement nom app nom d'application texte باش يظهر لنا معنا في l'écran كما سمينا الابليكاسيون بتاعنا mon application. vertical alignment اللي هي l'alignement vertical هنا كما يعطينا bottom center stretch وبيان توب. احنا عشنا باش تبدا في السنتر سنتري وكيف لوريزون عندنا فيرتيكال الينيمنت والهوريزونتال الينيمنت معناها الالينيمون هوريزونتال كيف في السنتر. نسكروا الباليز نشوفوا لهنا كيف معنا مون ابليكاسيون ابارامون تاي صغير شويه نجمو نكبروا فيه سوفي باش نعملو فونت سايز وكيف ما تحب المعنى تاي متاعك من ابليكاسيون هكا بالكبير. كيف نزيدو تكست بلوك. هنا حاجه امبورطون باش نحدو معناها خاطر هو بار ديفو كي عملنا هكا ما زدناش البوزيسيون متاع التكست بلوك هذايا وين باش يجي اسكو باش يجي في الجريد الاولى في الجريد الثانيه او بيان في الجريد الكبيره بالكل يجي معناها. هنا عملنا تكست بلوك كان تشوفوا عملناها في بين الجريد الصغيرة مش الكبيرة هذه عملناها هنا بين الصغيرة تسكر هنا وتحل هنا عملناها في الوسط معناها باش تجينا اوتوماتيكمون في الجريد هذه. ومادام عندنا دو ليني كيفاش جيت لهنا خاطر هو بار ديفو حطها لك في الليني الاولى بالكل. نجمو لهنا عندنا تكست بلوك اخر تكست بوان نيم اللي هو نون باج فونت سايز فونت فاميلي. هذا الفونت فاميلي اللي هو خاص بالتيب ديكريتور. هنا الفونت سايز هذاك 45 نجربو هذايا 60. التكست اللي باش يتكتب اسمه مثلا اكوي الهوريزونتال الينيمون الالينيمنت كيف نعملوها سنتر الفيرتيكال كيف سنتر. كيما تشوفوا الاكزامبل مش صعيب حاجه سهله جوست كيما ال HTML جوست اسوسي بور الديزاين. هنا باش نشوفوا باش خاطر كان نعملوا هكا نسكروا الباليز يحطهم لنا فوق بعضهم. هو كيما قلنا بكري يحطهم معناها بار ديفو في اللينيا الاولى بالكل. كيفاش نتصرفوا باش يحطوا في اللينيا اللي بعدها الثانيه معناها نعملوا جريد بوان رو هنا نحطوها خاطر زيرو هي اللينيا الاولى وهذه اللينيا الثانيه. بارامون تكست صغير شوي نحطو 80 هكا سافا. لهنا تو باش نزيدو لي زوتي باش نزيدو التكست بوكس مش تكست بلوك اللي هو باش نكتبو فيه مثلا نو. نخرجو من الجريد الصغيره هذه اللي هي الفيس بار اكزامبل نعملو تكست بلوك اكس بوان نيم. اكس بوان نيم شنو عندنا اي اليمون اللي هنا موجود عنده ايدنتيفيكاسيون خاصه به. مثلا حاجتنا بالنون هذايا باش يتبدل ولا باش نبعثوه لباج اخرى وبيان باش نعملو عليه تريتمون. ما نجموش نعملو دي تريتمون على الكود اكزامبل
كيما نشوفوا لهنا عنا المون بيج المين بيج بوان اكزامل. هذه الباج اللي نخدمو عليها تو. نلقو تحتها ديما كل باج بوان اكزامل نلقو تحتها مين بيج، نلقو تحتها نفس النوع معناها مين بيج بوان اكزامل كيما عنا لهنا بوان سي او. بوان سي او معناها بوان سي شارب، الكود سي شارب ولا كود بيهايند. كود بيهايند معناها الكود اللي تخدم انا رير بلان. كيما عادة لي كومونتير نفسخوهم، تحب تخليهم خليهم ما يقلقوش. هنا في الفيشي بوان سي او بوان سي اس، عندي بوان سي او بوان سي اس اللي هو بوان سي شارب. هنا عنا اليوزنج هذوما لي لايبراري اللي نحتاجوهم، معناها لي بيبليوتيك ولا. وهنا عنا نيم سبيس معناها الابليكاسيون بتاعنا. وهنا عنا الكلاس كلاس مين بيج. ولهنا كيما نشوف فما فون ابليكيشن بيج. فون ابليكيشن بيج نفس النوع اللي نقول هنا. علاش موجود غادي جوست بور فارين ليزون بين الديزاين والكود. هذا كونستركتور كان معناها قريت لورينتي اوبجي كونستركتور نفس النوع معناها نتاع الكلاس. هنا في الانيسياليزاسيون نتاع الكونتينيو نتاع الباج ديزاين. هنا باش نزيدو تكست بوكس باش نكتبو فيه مثلا بار اكزومبل كل واحد يكتب اسمه جوست خاطر هذا توتوريال بور لي ديبيتون باش نتعلمو حاجات لي باز معناها. هنا تكتب الاسم وهنا بوطون صغيرة اوب وقت التكليك يفشي الاسم نتاعك هنا بالكبير كولور ديفيرون ولا حكايتين. نشوف هنا من الاول عندنا نو اب ونو بيج، هذوما اكس بوان نيم اكس بوان هذا ليدونتيفيون نتاعهم في الكود لهنا. كي نجو نتابو مثلا نون بيج مش بالطبيعة مش غادي فين نجو في وسط ميثود مون نون بيج كيما تشوفوا لهنا اللي عملنا لهم اكس دو بوان نيم موجودين الزوز في الكود. هذا باش يصير عليهم تريتمون ومن بعد نشوفوا التريتمون كيفاش نخدموه. هنا عندنا هذا التكست بوكس قلنا مش تكست بلوك هكا بار ديفو حطوا معنا في الجريد الاولى باش نعطوه سموه تكست تي اكس تي بوكس نو. نعمل البوزيشنمون نتاعو جريد بوان رو بوان ونحطو ان بار ديفو يبدا كبير كيما هكا. يسوفي باش نعملو هاي قداش طول نجربو بال 60 صغيرة شوية بارامون نحطو 80 سافا هكاكا. والويذ نورمالمون سافا هكاكا العرض معنا لارجر. ونحطو بوطون البوطون نحط فيه الكونتون معناها الكونتينيو نتاع البوطون شنو مكتوب فيه بار اكزومبل فاليدي. ونحطو الاكس دو بوان نيم اللي هو ليدونتيفيون كيما قلنا سموه بي تي ان نو بار اكزومبل بي تي ان نو فاليدي. هوب سكرنا يجي محطوط وين الفوق خاطر بار ديفو كيما قلنا بكري وعاودنا قلنا نحطو في الجريد في الليني الاولى. نعملو كالعادة جريد بوان رو هوب لهنا يفشيهم معناها الزوز تحت بعضها. نحنا محشناش كيما هكا نجمو نعملو الفيرتيكال الينيمنت نحطوه في البوتوم معناها ملوطة بالكل وسافا هكاك. نجم ديجا حتى من غير كود تعمل هكا بالدراج اند دروب وتجلسيه وطلع هكا شوي. وهو وحده يزيد الكود لهنا. شفت كي بدلنا حط المارجن خاطر بدلنا البوزيسيون بتاع هادي حط المارجين ولهنا كيف كيف حط والهاي كيف كيف خاطر طولنا فيها شوي. لهنا ملوطة بالكل في الجريد الثالثة
باش نزيدو تكست بلوك باش وقت اللي نعملو البوطون هوب يفشينا قد فما نعملو تكست بلوك اكس نيم نسمو par exemple résultat juste position grid point row 2 ولهنا باش نعملو البوزيسيون متاعو وين في السونتر نعملو سونتري كيف في السونتر كان مثلا نحبو نعملو تكست نشوفو بيه شوفوا هكا نحنا حشنا بيه باش يبدا فارغ شوفوا الفونت سايز 75 سافا ولا حطوا 70 فما الباك جراوند لا في التكست مش موجوده الباك جراوند فما الفور جراوند نحطوا بار اكزومبل ريد احمر يب فسخوا هذه حابين تستوبها لهنا معناها جوست دخل النوم تاعك تكليكي على البوطون يفيشيلك النوم تاعك من اللوطة معناها حاجة بازيك على الاخر ما كيفاش نجمو فما دي ميثود نجم تسيليكسيوني البوطون اللي هو باش تصير عليه معناها لاكسيون ولا ليفينمون سيليكسيوني البوطون بروبريتي فما لهنا واحدة صغيرة تاع لي زاكسيون تاع معناها لي فونكسيون بريديفيني موجودين فما الكليك دوبل كليك لهنا يفشلك الكود متاع الفونكسيون ولا الميثود لهنا وفما كيف نجم دوبل كليك لهنا في على البوطون وسي فما بالكود معناها تكتبها ونجمو لهنا تكتب كليك هو ديجا يجينيريها وحده يقولك نوفو جيستيونير ديفينمون تنزل اوكي ياك تمشي لهنا تلقى زاد هو ديجا يزيدها اوتوماتيكمون جينيراتور خاطر اما البوطون هذه كان نحبو نبدلو الكولور نتاعها سيليكسيونوها اختاروا بار اكزومبل هذايا الفور جراوند ليكريتور معناها نخلوها زرقاء بيضاء وهذايا ترانسبارون اختاروا بار اكزومبل اي كولور هكا سافا وفما البوردر بروش فما متاع البوردير ماذا بينا كان نحاول نخلوها هكا تحفون نمشو الميثود هذه برايفت فويد تاخذ النوم تاع ليليمون هذاك تيري با كليك انا وقت اللي تكليكي غادي شنو باش يصير نحنا حاجتنا جوست باش النوم اللي تكتبو لهنا يتوجد لهنا انا هذه كما سميناها بكري تي اكس تي بوكس نو باش تجي لهنا في الريزولت هما دي زوبجي معناها عندنا الريزولتا بوان تكست خاطر الريزولتا هكا هي ديجا ان اوبجي ونحنا حاجتنا جوست التكست نتاعها نعملو تكست رسوا النو هذايا txt box بوان تكست زادا كيف ما نجموش خاطر نعملو string خاطر هذايا تيب string خاطر عملنا بوان تكست تيب string ما نجمش ياخذ ان اوبجي نقولو كيف نعملو تكست بوان تكست هكا نجربو هذايا لوميلاتور نتاع الويندوز فون فما بليزيور وفما حاجه امبورطونت لازمك ديما وقت اللي تجي تستعمل لوميلاتور ثبت لهنا في السونتر دو ريزو لازم في الكارت نتاعك ما يبداش موجودين بليزيور كارت لهنا كيما نشوف فما نتاع الويفي وفما نتاع هنا فما الانترنت نتاع الفون ايميلاتور انترنال سويتش كما تشوفوا موجودين زوز وهذه نفسها موجوده لهنا موجود معموله بور معناها مربوطين زوز ببعضهم نجمو نشوفوا هنا
موديفي لي بارامتر دو لا كارت. كان ما حبش يمشيلك للميلاتور يسفي تكليكي لهنا وتعمل اكتيفي. هنا تحل التليفون هذا فيرتيال لوميا، تليفونات جدد متاع نوكيا ديجا تنجم تشوفوا تجربوا الكل في انا كانوا ريال. هنعمل الانستالاسيون مازال كليكيت بالغلط. هنعمل الانستالاسيون تاع الابليكاسيون اوب اللي قاعدين نخدموا فيه. كيما تشوفوا لهنا مون ابليكاسيون ما يظهروش الجريد كيما قلنا بكري. لهنا يسفي تكليك على التكست بوكس، ما تنجمش تكتب بالكلافي، لازم تكتب اسمك ولا حاجه بالسوري معناتها. بار اكزومبل هنا اسمي ونعملو فاليدي. وقت تعمل فاليدي يجي اسمك لهنا حاجه بازيك سامبل تعلمو بها. وبيان تنجم مثلا ما تفشيش ولا هنا تعمل ميساج بوكس كيما في الويندوز تجيك واحده متاع ايرور فنتر صغيره، هذاك نسموهم لي ميساج بوكس، حتى في التليفون موجودين. باش ما نبقوش اشاك فوا نجو باش نتستو معنا باش نعملو ديبوغ ما نسكروش هذا جوست ريدويري ونحبسو الديبوغ مرات. كما قلنا بكري نجمو هذا نخلوه اون كومونتير ونجربو على الميساج بوكس. ميساج بوكس بوان شو انا باش يفيشيلنا شنو باش يفيشيلنا هنا توجور ياخذ سترينج معناها شان دو كاركتر. شان دو كاركتر حاجتنا بهذا النون اللي تكتبه ولا الحاجه اللي تكتبها باش يفيشيلك هو. نعملو تي اكس تي هكا بوان تكست هذه شان دو كاركتر. هنا ديجا تنحى ليرور نعاودو نكومبيلو. هنا يولي اسرع من غير شك فوا يبقى يتحل كيف مجدي فاليدي يفشيل كذا الميسج بوكس انا كوم ايرور ولا حاجه. اوكي توتوريال اخر ان شاء الله باش نشوفوه مع بعضنا كيفاش نجمو نعملو نافيغاسيون ما بين باج لباج اخرى وكيفاش نعملو الترانسفير دوني بين دو باج. هذه التوتوريال الاول ان شاء الله يكون عجبكم. حاجه بازيك حاجه سامبل شويه كود اكزامل مع شويه كود سي شارب. ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم وان شاء الله في توتوريال اخر. السلام عليكم.